المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة على ميقاتها. رئيس الحفلة الموقر وزملائي الكرام، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة، فموضوعي في هذه الحفلة الصلاة ومكانتها في الدين. أيها الإخوة، الصلاة لغة الدعاء، وقال الله تعالى في القرآن المجيد: وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. والصلاة في الشرع أقوال وأعمال مخصوصة مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم، وسميت صلاة لاجتمالها على الدعاء، وإن الصلاة لها أهمية بالغة في نشر الإسلام، وهي عماد الدين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة صنامه الجهاد. وأعظم أركان الإسلام الصلاة، من حافظ عليها فهو السعيد، ومن أضاعها فهو الشقي العليم. وقد أمر الله تعالى بالمحافظة عليها في آيات كثيرة، كما قال الله تعالى في سورة البقرة: حافظوا على الصلوات، حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، أي مفروضا في وقتها، ولا يجوز تأخيرها عن وقتها، كما لا يصح تقديمها قبل وقتها، إلا من نسي صلاة فليصليها إذا ذكرها، لحديث أنس الدنيا والآخرة، كما قال الله تعالى في سورة المعارج: والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون. أخي في الله، ومن المحافظة على الصلاة أداؤها في وقتها مع الجماعة في المساجد حيث يؤذن لها. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي العمل أفضل؟ قال: الصلاة على ميقاتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. أيها الإخوة، وقال الله تعالى في موضع آخر: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، أي خاشعين مطيعين لله، كما أمر الله بأداء الصلاة مع الجماعة. أيها الإخوة، وقد ذكر الله سبحانه مصير المتخلفين عن الصلاة وحكم مطيعها، كما قال الله تعالى في سورة المدثر: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين، إلى قوله: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. فجعل سبحانه التوبة وإقامة الصلاة وإيتاء الزكاة شرطا للأخوة الدينية والدخول في الإسلام. أيها الإخوة، يا عباد الله، فاتقوا الله وأخلصوا العبادة له وحده، كما أمركم الله ووصاكم أن تخضعوا له، وحافظوا على الصلوات الخمس مع الجماعة بالخشوع والخضوع، فتنجوا وتفلحوا، كما قال الله تعالى في سورة البينة: وما أمروا